انت وغيرك اساوي الساعة اكثر من هيك. اي والله ما خليت من العشاير من حدا ما حركته، حتى بوتر العشايري لعبت، ما عاد اخلي شيء عاد قص ربه. يحرك حالك شوي، انت لك كل التاثير بالمنطقة. الي تاثير يا شيخ، بس مو لهالدرجة هاي. لا لا، لهالدرجة هاي واكثر، حرك لي حالك شوي. خلص ما راح اقصر، والله ما عاد اخلي شيء ما اساويه. حرك لي حالك، لا تقصر وياي. والله ما قصرت وياك قبل لحتى اقصر الحق. ماشي. بس الله يخليك اللي تريد يصير، بس لا تفضحنا. اخ لو انت صاير ابوي يجد حاكيك حكي، ما حد قوى هالشبيحه غير مثلكم انتم باسم هالثوره، ولليوم تدافعون تحاولون تسترون على حالكم وعليهم. شوف يا الوضع ورد لي خبر. ابشر ابشر، اللي تريد يصير. يا الله دخيلك، شو هالعلقه هاي؟ يا ربي دخيلك. خير يبا، والله مو هذا احمد اللي حيحكي وياك. هو ليش مو غيره؟ يا يبا زاد ورطك قبل انت وغيرك، ايش دي تغطون على جرائم وانت تغطون. يعلقني يا بنتي، نعرف نخلص احسن ما يفضحنا. يا يبا هذا اللي بدي اعامل مع شبيح، بدي يحمل العواقب. اوف اوف. كل شيء شليتوه باسم الثورة منهم بدكم تجذفونه. يبو يا بنتي، بدل ما تكسرين علي يعني ناقصك حكي تزود لي هم فوق همي. زعلان ابوي زاد قبل من كنتم تاكلون مصاري من الشبيحه، ما حسبتم حسابي لهذا اليوم. ان شاء الله ينقضبون هالشبيحه وخلي يفضحونكم، لانه نص هالبلد جي من وراكم انتم. أنا فهمانهم دفاعهم عن الشبيحه مي محبة، لانه اذا انقضبهم بدي يعرفونهم وياهم. شلون دي يغطون عليهم وهالجرايم هاي يا رهف؟ يغطون هوا قربي، باكر الايام هي تفضح كل شيء.